I love drifting because it makes me feel alive. Tire burning, car popping, flame throwing of the cars. When you're drifting around 10,000 people that are screaming your name, it's an undescribable feeling. And actually, it's the best feeling you can ever have. It's amazing. الشعور لما تكون بجولتك جوا السباق، تكون بال event، تكون كتير مبسوط من انه الجمهور لما تسمعه انه هو بيهتف وبصرخ، انت بتكون مبسوط انك انت عم بتقدم عرض كتير ممتاز ومميز. يعني انا ال drift كل ما بكون فيها كل ما بنفعل بزياده، كل ما بحب ال action. ال drift بيعطيك انه تقدر تعمل سرعه كتير اعلى، بيعطيني احساس انه يعني انا عم بكون هيك اسعد لحظات حياتي، انه في غضب، اشي عم بيصير، في صوت احسن عم تطلع من الموتور. Jordan qualifiers is considered to be the toughest competition in the Middle East. لدرجة إنه ما بنقدرش ننام بالليل، يعني بنصير نفكر إنه مين ممكن ينافسنا، ممكن يصير معنا. عم بتجيب جمهور كتير كبير، الشباب عم بتسوي جنان، يعني اللي عم بيصير جنان، نسميه زي عيد ميلاد الشخص اللي متسابق بيكون موجود. كيف؟ كيف؟ ريد بول طبعا أول مرة أشارك فيه، حدث منظم، شيء رائع طبعا، الحمد لله تأهلت بال 20 متسابق، أنا من 50 متسابق تأهلنا 20 متسابق، وهي الجولة الثانية بدهم بيأهلوا منهم 10، إن شاء الله إنه نتأهل. I literally didn't expect to see a girl drifting here today in Red Bull because I love it, I enjoy it. It gives me the happiness and I just feel so good when I do it. Really, I'm really happy to be here. Maybe I'm a little bit just disappointed in my driving because I drive way much better than I drove today. No, I never cry. I'm just so... Yeah, it's totally normal. I'm just so mad because I want to do it. Yeah, you didn't disappoint anybody. I'm coming back next year, but no matter what happens right now, or whatever happens now. يعني بعتقد بلا ما انا اخبركم نحن وين، لازم بس من المناظر والاصوات وكثره الجمهور واحتراف المشتركين وسياراتهم لازم كلكم تحذروا نحن بالاردن. My impressions of the event is amazing and I love the crowd. I love the spectators, I love the drivers and the energy is so high. كلنا معروفين بالاردن كان كسائقين او كسيارات او كجمهور، شيء بكبر القلب وبصعب لنا حياتنا نحن كحكام، نحن 5 حكام بس كثير عم تصعب حياتنا لانه حرام نقطه او نقطتين عم بيطلعوا واحد او يفوزوا واحد. نحن لما نكون اخوان مشاركين مع بعض بنكون برا قبل ما نيجي على السبق بنكون اخوان، بس مجرد ما ندخل على السبق هاي فيها تحدي حتى لو اخوان. احنا نازلين على شيء اسمه سباق، فاي واحد متسابق بده ينزل على السباق بده يجيب المركز الاول، هو مش نازل يعني يجيب مركز ثاني. الاول خلص خلص من هلا، خلص بدنا نختم الموضوع. لا هالمره هاي انا المره الماضيه يعني خلص سمحت له، مشيتها يعني اعطيته المركز الاول، بس هاي المره صعب ما اظن يعني. بس بالنهايه انه احنا الاثنين بنشجع بعض، واحد يكون اول بيناتنا يعني. رح احرق لكم اياها كلها الارض، يعني عبد الغني شو ولا شيء، انا بدي افرجيكم هلا. اكيد هاي final round والحمد لله انا من ال top 4 حاليا، وان شاء الله ال top 2 ان شاء الله يا رب. حلو. طبعا اخذت الشرق الاوسط 2012 وموعدكم بال 2013 للاردن.